نولي نروحوا للصوص. الناس اللي يحبوا بزاف لي صوص وينوعوا فيهم نعطوهم لاصوص الاولى. تري بيان اللي هي نبداو بالثوميه. الثوميه. الوغ الثوميه واش عندنا؟ عندنا فروماج هاهو داكوغ. فروماج نديرو تما. عندنا الثوم. عندنا فروماج غابي وفروماج فوندو. بلوتو فروماج فوندو قطع جبن وثاني الجبن المبشور. فوالا ماشي حاجه. نزيدوا لها الثوم. فوالا الثوم اكزاكتومون. نزيدوا لها ياغورت ناتشور. هذا هو ولا البن؟ لا ياغورت ناتشور ولا البن كيف كيما حبينا. ميم حبينا ثاني فروماج ريجيم نقدروا نستعملوه ما كاش مشكل. نجيب لك صحن كبير شويه نعيمه. وكان جبنا زوج نعيمه نطلبوا من عندك تجيب لنا زوج صحون كبار هاكين باش نوضوا فيهم ليش. دونك عندنا ياغورت طبيعي. عندنا المعدنوس. معدنوس نقدروا يعني ما نديروش. اللي ما يحبش حاجه يعني كاين دراري اللي ما يحبوش وين يكون الفرomاج يشوفوا حاجه خضراء. الوغ انايا ثاني عندي في دارهم عندي بيدي 23 ما يحبش كاع تاكل شي يشوف غير الحاجه بيضاء باغ يكون فيها زروديه ايتو ولا المعدنوس ما يحبهاش. تحبوا ديروا معدنوس تحبوا ما ديروش. عندنا قاليت الملح فلفل الحل. تري بيان. عندنا زنجبيل. تري بيان. الثوميه نكتبوا او ميم طون باسكو حنا نوجدوا او ميم طون نوجدوا في لا روسيت. عندنا الزنجبيل. عندنا الموتارد. لا موتارد مع الزنجبيل. تري بيان. لا موتارد درنا مغرف صغيره. وعندنا مغرف كبيره مايونيز. لا مايونيز راهي هنا حضرناها في الدار. داكوغ مغرف كبيره. والاعشاب العطريه اللي كاين اللي حبيتها. هذه صلصه الثوميه والسمعه. مكونات كما شفتوا ماشي بزاف. عندنا الثوم ياغورت ناتشور معدنوس 4 قطع جبن. عندنا الملح. عندنا فلفل الكحل. ايضا الزنجبيل. لا دينا مغرف صغيره وايضا مغرف كبيره مايونيز. والاعشاب العطريه اللي كاين. تري بيان. وانا نقول لكم ثاني الثوميه الاصليه واللي يخدموها دائما هي فيها الماء ولا مايزينا وتكون فوق النار حتى تعقد كيما لا كريم باتيسير. ومن باش نزيدوا لا كريم اللي درناها وشويه الزيت والتوابل في البغا ميكسور ولا في البلاندر ونخلطوا ونعاودوا نزيدوا لها مع لافا الاضافه تاع هذيك العقده اللي كانت بلا مايزينا بالماء. لكن انا حبيت نعطيكم اليوم نغرسات اللي تكون سهله وخفيفه وما تروحوش كامل للنار. ايضا نقول لكم في لي صوص يعني كامل ونكمل. واش رايك؟ عجبك المنيو؟ يس عجبني. بخير يعطيك الصحه. ما تجربي لي الغرفات ديالنا؟ يعطيكم الصحه على هاد ليميسيون. الله يسلمك. ميرسي يعيشك. ما تجربي لي الغرفات تاع الوشات؟ هكذا شويه شويه. اليوم تجربي ولا ثاني اليوم شويه؟ نعم. اليوم تجربي الشاورما ولا شويه؟ ما فهمتش واش تقولي. اليوم تجربيها الشاورما؟ لا ولا ما نقدر. ما فيهاش. خلاص معليش. المهم تكتبيها خليها عندك كي تحقيها ان شاء الله تجربيها. ان شاء الله. يا دونك نخليك تهضري مع شيف نوال. تفضلي. طيب حنا درنا لكم مشاهدينا الثوميه. دوك نديروا لاصوص الثانيه او خلطه الشاورما. نحضروها معنا الان ولا نستناو تجيب لنا الصحن ولا نروح نجيب لك من عندك؟ يعطيك الصحه. نروح عندها. يعطيها الصحه. لا سي بون. بيان. الوغ حنايا هاد الخلطه تاع الثوميه هاديه نقدروا نحموها بالبغا ميكسور ولا نديروها في البلاندر راح تولي خلطه يعني كامل كيف باش يذوب الفرomاج مع المكونات نستعملوها مع لي تشيز لي ساندويتش كلش اون بلوس يعني خاصه الدراري يعني بلو بون ليهم يعني على بالك راح يحبوها بنينه وغيش فيها الخضره راح يحبوها بوكو بلوس. دونك يديروها ما في البيتزا. يديروها في البيتزا يديروها في الساندويتش يديروها وين اكزاكتومون. نروحوا للخلطه الثانيه. اوكي ما نضيعوش بزاف الوقت. عندنا خلطه الشاورما فيها نصف كاس ياغورت طبيعي او لبن. فوالا واش حبينا الاولى. واش حبينا. اللي عنده ياغورت ناتشور يديرو. اللي ما عندوش يقدر يقلب. تري بيان. ثاني ربع كاس زيت زيتون. الوغ شويه تاع زيت زيتون. زوج مغارف كبار عصير الليمون. تري بيان. الوغ لازم نعصرولو. دونك نستناك حتى تعصري. تري بيان. عصره خفيفه. زوج مغارف كبار خل ابيض. خل ابيض من درناه. نشوفوا لتحت. ممكن نطلبوا من عند الشيف.
جبت الخل. هو معليش نقدروا نديروا الخل كيما نقدروا نديروا القرص ما يهمش. اوكي هي نفس الحاجه يكون يعطيك الصحه. نزيدوا بالك شويه في الليمون، دونك نزيدوا الكاتشوب ملعقه كبيره كاتشوب. يعطيك الصحه اللي تمد لنا اللون وذوق. والتوابل عندنا او لي صوص كوري باربيكيو كاتشوب اللي كاين الهريسه واللي تحبوها تاني. كل واحد يخير واش يساعدو واش يحب. الصلصات كامل يمشوا مع الشاورما، سكنجبير قزبر كاتشوب باربيكيو كوري، يعني اللي كاين عندكم سوا دي صوص ولا خضره اكزاكتومون. ونخلطو كامل وهذه تسمى خلطه الشاورما. هذه سبيسيال شاورما بصح واش نزيدوا لها تاني الجوج مغارف تعمل تاع مايونيز. فوالا اوكي نزيدو 2 مغارف مايونيز. 2 مغارف تاع مايونيز. هذه الخلطه السهله تاع الشاورما. هذه ما نكملهاش مع البيتزا، ما تمداش. لا هذه تاع الشاورما. الاولى الثوميه قلنا لكم تقدروا تستعملوها مام في لي بيتزا لي ساندويتش لي تشيز كيما تحبوا، ما مع الفريت كاين اللي يحب ياكل لي فريت مع لي صوص. مي خلطه الشاورما سي سبيسيال الشاورما. خلطه خواتيام خلطه الجبن حبيت ندير تاع اندلس. هاد الخلطه هذه بنينه وخفيفه ومنتا تشبه شويه تاع صوص ميزون باسكو قريب كيما هي. دونك صوص اندلس هذه صوص تخوازيام فيها مايونيز، نزيدوا لها فلفل حلو حنا مقطعينه هنا هكا مخلوط مقطع صغيره. نقدروا نديروا هذه الخلطه هذه في البغا ميكسور ولا في البلاندر كيما نقدروا نخلوها هكا دي بتي موسو نحطوهم لداخل نحسوا لهم شويه، لكن مع الساندويتش راح تجي اروع. يعني باغ اكزومبل مع الشاورما كي تذوقوها وحدها تحسوا بهم بزياده، بصح كي تكون على الساندويتش ما نحسوش بهم. فوالا الوغ هنايا نديروا فلفل حلو شويه، زربيه عندنا دايره في جينها. يعطيك الصحه. دونك عندنا قالت المعدنوس، واللي ما عندوش معدنوس يقدر ما يديرش. اكزاكتومون هذاك فاكولتاتيف. البصل ايضا، البصل ثاني دي بتي مورسو. العكري هاد لاصوص بزاف بنينه. ماما نحب لي ليغوم في ليصوص. عندنا العكري ندير شويه. عندنا طماطم مسكره. تري بيان. هذيك كونسيرف. هذه اخر مكون. كما كنتم تشوفوا صلصه اندلس ما فيهاش بزاف مكونات، مليحه فيها ميم لي ليغوم تقدروا ديروا شويه البصل مليح ما ننساوش، وداني فلفل حلو مليح. اكزاكتومون. الوغ شوفي نخلطوا كامل، وهنايا قلنا سواء نستعملوا لو بغا ميكسور ولا البلاندر ولا كاريمون كيما. وعندي الصلصه الاخيره اللي حبيت انا نعطيها لهم لا مايونيز كي تكون عندكم. واش راح نديرها؟ نديروا لها الدرسه اللي تخدموها باش الدرسه ماشي تاع الثوم اللي ما في نخدموها هنا، نحكموا حبه تاع فلفل حبه تاع طماطم نجوزوهم في دي سوا دي بتي مورسو ولا كاريمون في البلاندر ولا في الميني اشواط. بعد ما يترحى كلش نصوتيوهم في المقله بشويه تاع زيت زيتون، ملح بيان سور هذا ما كان، وتكون حاره باسكو على فليفله وفلفل حار وحبه طوماطيش، يعني فلفل طشي وفلفل حار وحبه طماطم سوا دي بتي مورسو ولا في الميني اشواط، ومعاك نصوتيهم بزيت الزيتون في المقله نتحصلوا على درسه تكون حاره. هذه الصلصه ديالك من الابتكار. هذه الصلصه ديالي الشيف نوال. فوالا نحبها بزاف في لي ساندويتش وتجي بزاف بنينه. ان شاء الله تكونوا معنا طوالوا. ان شاء الله. كنا حابين نديروا الكاتشوب معاهم ايتو، لكن دائما الوقت مقيدين به، ولكن كل خطره نقول لكم شويه. دونك لا تقعدوا من المايونيز بزاف باش ما تفسدش وتطول، ما تنسكلش واحد هذه فورمي مع لا صوص تقدري تاكليها بيان سور. دونك يديروا الطريقه تاعك شاف. كي تشوفي هنايا لي درنا 3 صوص. فوالا لا كاتريام ديالك. فوالا هاهي 3 صوص، ودرنا خلطه تاع الشاورما، والشاورما اللي راهي في الفور نورمالمون سي بون تكون طابت، واللي راهي ثاني اللي راهنا تكون طابت. الوغ هنايا كي نحبوا نديروها في السيخ في لي بروشيت هادو نديرهم شويه كبار باش ندخلوهم فوالا باش ندخلوهم لا ميم لا بريزونطاسيون كي نحبوا نوعوا، وكي نحبوا نديروهم كاريمون في الشاورما نديرهم دي بتي مورسو باش مع داك نديرهم دائما ثاني رقاق باش كي نديروهم في الخبز تاع الشاورما بيان سور ما يتحلش ولا لانه ديجا الخبز ديالها يكون رقيق. يعطيك الصحه. اوكي حنا نورمالمون نروحوا فاصل شاف ونعرفوا كل شويه. دونك لي صوص وددناهم الشاورما تشوفوها بعد الفاصل. مشاهدينا نتلاقاو على المائده والشكل النهائي لاطباقنا، فابقاو في المتابعه.